صباح الخير عليكم. راهي 7 تاع الصباح. اليوم destination عندنا سواري في تولوز، donc غادي نديرو Oran Paris، من بعد escale. قعدوا معايا في l'aéroport، نديرو Paris Toulouse. قعدوا معايا الطياره، غندير لكم شحال من حاجه. هيا السلام عليكم. بالك كي تجي رايح هكاك شغل vol ورايح بلاد واحدة اخرى وكاع، moral يصبح طالع لك. كيما دروك راهي فيها الدرس، راني مضراب، فال moral en même temps راه طالع لك، فهمتوني؟ عندك الحال مليح، تزقزق العصافير كيفك. يا طيارة وديني نكمل هنا ولا في دالوكي وانا باغي غير لهنا. نديفو في البلاد ولا نديفو فينا حنا، العربة اللي تعلى ونديرو اللي يريحنا. يا طيارة وديني نكمل هنا. السلام عليكم. الحاجة الاولى شريت casque parce que les AirPods بالك واحد 10 ولا تودروني صافي، هذه عامين ولا 3 سنين، donc نشريهم. شرينا puce باش نديرو connexion، هي الحاجة الاولى. L'équipe، voyage تاع souffrance فوتته. الاولى قضبتني الدرسه bizarre، قضبني الوجع تاع هذا تاع القرد، درسه bizarre، ما عنديش دواء في الطياره. والزوجة وصلت لقيت روحي راطي الطياره، الزوجة راحت. دروك راني رايح منا باش ندي طاكسي باش نروح ب TGV ثاني ندير 4. اليوم درت كاع وسائل النقل، ماما يديروني من directeur تاع direction transport. ايوا رانا رايحين، معليش، المهم نوصلوا لتولوز، المهم نفوتوا سواري وعلى بيكم معنا. دروك انا في طاكسي رايح باش ندي TGV، و parce que راطيت ال vol تاعي، donc هاد ال TGV ندير بيه واحد 4 سوايع ولا سما. اليوم ركبت في كاع وسائل النقل. زيد l'équipe، باين نعطيكم un conseil. الناس يتبعوني les jeunes، شحال من خطره واحد يقول لي بين حبس قرايه ما كان والو في هاد البلاد وكاع. Non، قرايه مليحه، parce que اللقطة اللي صارت لي اليوم انا وكان صارت لي personnellement في ماريكان. Bon، انا ما نعرفش نحكي anglais، كان راقد في ماكدونالدز، درت الورقة تاع SOS زعما ولا ولا حاجه. Donc ما تفرطوش في قرايتكم، قراو. Déjà دروك راني خصني نحوس TGV وين جاي، نقرا les plaques et tout. هذا juste un conseil، على بالي بلي les jeunes بزاف يتبعوني، ماذا بيا نانفلونسيكم في حاجة شابه. كي نقول لكم من السلام عليكم. N'oubliez pas notre rendez-vous demain samedi 17 septembre في نيم، l'établissement complexe نيم عند شيخ وصاحبي. غنجيكم spécialement pour vous، توحشنا في ماشي الغربة. ايوا غادي ان شاء الله السبت 17 سبتمبر.